السلام عليكم متتبعين قناة دريس موزون. اليوم ان شاء الله بحول الله ان الاصدقاء موجودين، كيجيو عندي دائما، كيجيو عندي الاصدقاء ديالي كيقول لنا شوف ولا شي عود ولا شي حاجه. كاين حتى مشكل، حتى الصديق ديالي جا عندي من النواحي ديال والماس، شلح حتى هو من الشلوح، اللهم بارك. لقيت هذا العود هذا، هذا العود هذا وجدي في الاصل ديالو، حيت قريت الوراق ديالو، هذا وجدي في الاصل ديالو. ومرحبا وتحياتي لكم ومرحبا بكم. اي واحد باغي شي حاجه، ان علاش ما نقدرش نقول لك انا المعقول في شي حاجة وما فياش المعقول، ما غاديش يحاولوا الناس يجوا لعندي. ان الناس لقاو فيا المعقول وحرايفي وبرايدي في هادشي ديال الخيل، هذا هو اللي كاين. وكنشري الخيل. وتحياتي للناس ديال الاطلس، وتحياتي للناس ديال الغرب، وتحياتي للناس ديال الشرق، وتحياتي للناس ديال الجنوب. يلا سيدي، تحياتي لكم ومرحبا بكم. وليدات ايتي الله يعمرنا من الدار بالمال والرجال. مرحبا. خلينا من الهضرة خاويه، ناس طيبين، الناس ديال الكرم. كي داز عندك الموسم؟ الموسم داز يغوده. يغوده. والله الا داز مليح، بالله العلي العظيم الموسم. ولكن شفتك مبرع حتى انت تماك. يا واخويا، ديك راه بلادي الثانية خايبين. وليتي كتجي عندنا وكتسقي عندنا. بلادي الثانية هذيك، ايتي ديال كنحبهم. مرحبا بك. بلادي ايتي ديال الناس ديال الكرم والناس ديال الجودة والناس ديال الفانتازيا. خلينا من الهضرة الخاويه. و dédicace معروفين من ايت يدين كندا، هو الصديق ديالو، ومرحبا. dédicace المعروفين من ايتي لكندا. تحياتي لكم. تحياتي لكم واحد واحد. يلا سيدي. المغاربة كاملين من طنجه حتى الكويره. علاش كتعيط؟ الله يجعل ربي يسهل عليك يا بابا ادريس. راح نسنا راح. ما تعالوا واحد دقيقة. واش عندكم؟ ما جنابو. لا ما يقرب. لا خليه يجي. اول ركبه جا ركب معايا انا، وكان حدايا، ومسكين كيقول لي الجمهوري اشنو كاين؟ كان حدايا وما تخممش، اللي خصك انا معاك، هو اللي كاين. وقاد الراجل ديال دير الجامع ود حموده صاحبي. عطينا الجامع. قال لك ما قلنا لك والو دابا. الله يرضي على خويا. الحسن هذه ولا صحاب الرهاب. مشي الجو، تحرك. وشو المشي كي داير بالك؟ زيد زيد زيد. وهنا. والبركة جيت انا هنا. واش عطاك ها؟ واش عاطيك؟ 500 كاين هنا، 500 والبوطه عامرة. ما كيديها درويش ولا مرضي الوالدين. وواحد الحاجة بغيت نقولها، شي والله هذاك الدرويش اللي يهضر عليه واحد خاينه في الموسم، قلتي له سير التالي واخد عوده ب 180 وجاي تعيط، والله شي هذاك اللي واخد عاود 180 احسن منك. ثاني قلت لك 3 مسمارات. مرحبا. عاد ما نشربوش تاي، ما نشربوش تاي. خليها في البلاصة. سمعتيني؟ عامل المباراة مرحبا موسى مرحبا مرحبا مرحبا. هو راه غادي ننضح، راه غادي ننضح. الله بخير. عشان ايوا الناس الكبار عندك. ديوا طب شي حاجة؟ هلا هلا انت ماشي ديال الكدوب، هلا انت ماشي ديال الكدوب. تعال اللي بغى الدنيا الله يخربوا فيها. اخي رجع قبر ويتحد العمره والبدري. كنت عمان، كنت راشد، كنت قد الشامل.